بونجور اتوس، اهلا وسهلا فيكم بدرس جديد على قناة سيلينغو. بدرسنا اليوم نتعلم اللغة الفرنسية من خلال المحادثات اليومية. رح ناخد الجزء 21 من هذا الدرس واللي هو لانتخبو. السلسلة كلها موجودة، رح احطلكم رابطها بصندوق الوصف ليسهل عليكم مراجعتها وترجعوا تحضروا السلسلة من اولها اذا ما كنتوا حضرانينها، لانها كتير مهمة، فيها كلمات وجمل ومصطلحات ممكن نستخدمها بحياتنا اليومية وبتفيدنا كتير كيف نقدر نصيغها بقلب حواراتنا. إذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات بالفيديوهات أول ما ينزلوا. وهلأ خلينا نبتدي، ومثل العادة بالفوكابيولير المهمين بهذا الدرس. لانتخبو بتيجي بمعنى المستودع. سوغوندر بمعنى يذهب، أو أحيانا نستخدمها سوغوندر فيزيت بمعنى يزور، فالسوغوند بمعنى يذهب. récupérer بمعنى يسترد أو يستعيد. il s'agit de بنستخدمها عادة لحتى يعني مثل مدخل لجملتنا أو للحديث، يعني مثل مدخل حكي فينا نقول أو مدخل كلام. تيجي هي عبارة عن الانجار هو مستودع تخزين اللي بيكون مبني بناء هيك كتير كبير ومن جوا ما مفصل، فاحيانا بالعربي بنقول له هنجار. اللي عايش بسوريا بيعرف نحن بنسمي الهنجارات الحقوق، بنقول لهم للمكان اللي بياخدوا فيه المحاضرات بالبناء القديم، فكان اسمهم هنجار. فهي جاي الكلمة من الفرنسي واللي هي انجار، لأنه الأش ما بنلفظها بالفرنسي، مشان هيك هي مستودع تخزين. يعني هو البناء اللي بيكون كتير كبير وما مقسم من جوا، بس له حيطان وسقف وبيكون له مداخل يعني بواب وشبابيك، بس من جوا بيكون في اللي بتقدر تحط أكبر عدد الواحد من الأغراض أو المكونات أو اللي هو des espaces de stockage اللي هي مساحات التخزين. le gérant de l'entrepôt مدير المستودع. accueillir يرحب. et voici يعني وهنا، أو comme on vous l'a dit au téléphone كما قلنا لك على الهاتف. stocker يخزن. être retiré تتم إزالته، أحيانا نستخدمها بالتجسيم الإزالة من الإزالة أو يتم السحب. الغوتيري دارجون هي سحب المصاري من البنك، فالإتر غوتيري بمعنى تتم إزالته أو تتم سحبه. لو بيرسونال هي الموظفون أو الموظفين اللي بيكونوا عاملين بمكان ما، فنقولون البيرسونال بالمجمل. je m'en souviens أنا أتذكر. consulter بمعنى هون بهذا الدرس، يعني بالجملة اللي بدنا ناخذها بهذا الدرس بمعنى يراجع، بس الكونسلتي أحيانا مثل ممكن تستخدم أحيانا بمعنى طلبت استشارة. voyons voir بمعنى هون تفضلوا انظروا، يعني انه شوفوا بس بالصيغة شوي محترمة اكتر، voyons voir تفضلوا انظروا. c'est tout هذا كل شيء. des coordonnées اللي هي معلومات التواصل. ممكن الشخص يطلب منك الكوردوني اللي هي الاسم، الكنية، مكان العمل، مثلا الايميل، رقم الهاتف، الادريس، العنوان. فالكوردوني كلها المعلومات المتعلقة بطريقة التواصل مع الشخص أو الاتصال معه. بالمقابل دي كوردوني بانكير هي معلومات الحساب البنكي، فكل شيء بيتعلق بالمعلومات في نقول له كوردوني، بس أكيد الكوردوني العادية ما خصها معلومات البنك. d'après ce que je vois من ما أراه، يعني من اللي عم شوفه قدامي. un paiement anticipé بمعنى دفع مبكر أو دفع مقدم. le lendemain في اليوم التالي، بالعامية بكرة، فهي اليوم اللي بيلي اليوم اللي احنا فيه، so le lendemain. ça s'est effectivement passé comme ça. هذه هي الطريقة التي حدث بها هذا الأمر في الواقع، يعني هيك مشي الأمر، هيك تم أو هيك حصل. vous vous rappelez à quoi ressemblait le garçon هل تتذكر كيف كان شكل الصبي؟ je me souviens très clairement أتذكر ذلك بوضوح تام. وهيك بنكون خلصنا كل الفوكابولير والجمل المهمين بهذا الدرس، كلاتهم موجودين بجدول خاص فيهم على موقع سيلينغو، حاطط لكم رابطه بصندوق الوصف ليسهل عليكم دراستهم وحفظهم.
أما هلأ رح ننتقل للحوار مع بعض. L'entrepôt بمعنى المستودع. L'inspecteur gentil et Jacques se rendent à l'entrepôt d'Art où Luca a récupéré le tableau. Il s'agit d'un grand hangar avec de nombreux petits espaces de stockage. À la porte, le gérant de l'entrepôt, Monsieur Fournier, les accueillait. L'inspecteur gentil et Jacques se rendent à l'entrepôt d'Art. المفتش جانتي اللي هي كلير وجاك ذهبوا للانتروبو دارت لمستودع الفنون. ولوكا a récupéré le tableau. وهو بمعنى حيث أو مكان يلي لوقا استعاد أو جلب اللوحة. Il s'agit d'un grand hangar. يبدو أو هو عبارة عن مستودع كبير grand hangar avec de nombreux petits espaces de stockage مجموعة أو عدد من المساحات الصغيرة للتخزين. À la porte على الباب le gérant de l'entrepôt مدير المستودع Monsieur Fournier les accueillait رحب فيهم. Claire, Monsieur Fournier, bonjour, je suis l'inspecteur gentil et voici l'inspecteur de bois. كلير هون عم بتخاطب المسيو فورنيه اللي هو السيد فورنيه، عم بتقول له بونجور جو سوي لانسبكتور جونتي، هي عم تعرف عن حالها انا المفتشه جونتي اي فواسي وهنا او هذا الانسبكتور دو بوا المفتش دو بوا. مسيو فورنيه بونجور انسبكتور. مسيو فورنيه عم بيقول بونجور انسبكتور، ونحن كنا اخذين الانسبكتور ماسكولين فيمينين هي نفس الشيء، عم بيرحب فيها. Faire. Comme on vous l'a dit au téléphone, on a quelques questions sur une peinture que quelqu'un a stockée dans cet entrepôt et qui a ensuite été retirée par le personnel du musée du Louvre. Hofer عم بيخاطب اللي هو جاك، عم بيخاطب المسيو فورنيه، عم بيقول له comme on vous l'a dit au téléphone، مثل ما قلنا لك على التليفون أو كما قلنا لك على الهاتف. On a quelques questions، عنا عدة أسئلة sur une peinture que quelqu'un a stockée dans cet entrepôt. عنا عدة أسئلة للوحة خزن شخص بهذا المستودع dans cet entrepôt et qui a ensuite été retiré par le personnel du musée du Louvre، واللي بعد ذلك انه هي تم سحبها او ازالتها من قبل موظفين متحف اللوفر. Monsieur Fournier, bien sûr, oui, je m'en souviens. J'ai consulté les papiers et la personne en question n'a laissé qu'un nom et un pronom. Voyons voir, il s'appelait Samuel Garnier. Monsieur Fournier عم بيقول bien sûr بالطبع oui نعم je m'en souviens أنا أتذكر. j'ai consulté les papiers أنا قمت بمراجعة الأوراق et la personne en question والشخص بالكيستيون يعني بمعنى هاي الورقة اللي بيعطوهن إياها وقت الشخص بده يودع شي بمستودع فينا نقول هي الكليشة تبعية الهي أو الوثيقة. n'a laissé لم يترك شيء كأن فقط كان نوم اللي هي الكنية et un prénom اللي هو الاسم. voyons voir تفضلوا انظروا il s'appelait Samuel Garnier، هو اسمه كان سامويل غارنيه. Jacques Samuel Garnier c'est tout. Jacques Samuel Garnier انه عم بعيد الاسم c'est tout، هذا كل شيء يعني انه بس عندكم فقط معلومات عن اسمه بس. Monsieur Fournier eh bien oui هون مثل بمعنى التأكيد انه ايه اكيد او ايه هذا بس اللي عنا معلومات. Jacques il n'a pas laissé un numéro de téléphone, des coordonnées ou une adresse. Jacques il n'a pas laissé un numéro de téléphone، انه ما ترك رقم هاتف او des coordonnées مثل ما قلنا هي معلومات التواصل او الاتصال معه سواء ايميل رقم هاتف كل المعلومات اللي بتخص هو كيف مكان عمله مثلا. une adresse عنوان. Monsieur Fournier, d'après ce que je vois, non. En général, quand il s'agit d'un paiement anticipé, on ne demande pas trop d'informations. En plus, le garçon m'a dit que des employés du Louvre passeraient le lendemain. Et ça s'est effectivement passé comme ça.
هون مسيو فورنيه عم بيقول d'après ce que je vois نو يعني من اللي عم شوفه قدامي انه لا ما ترك معلومات تانية غير اسمه وكنيته. en général بشكل عام quand il s'agit d'un paiement anticipé وقت يكون في دفع مقدم او مسبق on ne demande pas trop d'informations ما بنطلب معلومات كتير. en plus بالإضافة le garçon m'a dit que des employés du Louvre passeraient le lendemain. بالإضافة إنه الجارسون إنه هذا الرجل أو الشاب مدي قال لي إنه موظفين من اللوفر من متحف اللوفر رح يجوا بس يعني رح يمروا بكرة أو غدا في اليوم التالي لو لاندومون. et ça c'est effectivement passé comme ça وهذا اللي حصل بالضبط. nous avons l'habitude de travailler avec le musée sans problème. nous avons l'habitude de travailler نحن عندنا العادة إنه نعمل أو نشتغل avec le musée مع المتحف sans problème بدون أي مشاكل. Claire, je vois. Vous vous rappelez à quoi ressemblait le garçon? Claire, je vois بمعنى إنه أنا أرى أو أوكي إنه مثل بالعربي إنه إيه تمام أو إيه فهمت عليك. Vous vous rappelez à quoi ressemblait le garçon? هل تتذكر شكل هذا الجارسون اللي هو الشاب؟ Monsieur Fournier, bien sûr, je m'en souviens très clairement. Monsieur Fournier, bien sûr, je m'en souviens très clairement. أنا بتذكره بالتأكيد أنا بتذكره بشكل كتير واضح. هيك بيكون خلص درسنا لليوم. بتشكركم على المتابعة وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم إشعارات بالفيديوهات أول ما ينزلوا. الجمل اللي أخذناهم اليوم كلهم موجودين بجدول خاص فيهم على موقع سلينجو ورح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف بالإضافة لرابط السلسلة كاملة. إذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح حطوا لي بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. بتمنى لكم دراسة موفقة وإلى اللقاء بفيديوهات قادمة.